السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بحضراتكم. معكم أحمد مصطفى. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن غسالة البيكو، غسالة الأطباق. بس يا ريت ما تنسوناش بالاشتراك في القناة ولايك للفيديو. هنتكلم عن كل جانب الغسالة إن شاء الله. الغسالة دي أدي الموديل بتاعها حضراتكم أهي، بتبقى دي اف ان 5410 اس، السعر 14 فرد، اللون سيلفر. وضغط الاستهلاك بتبقى سي، استهلاك الشهري 25 قصدي، سوري 25 المتوسط بتاعها. طبعا الاستهلاك هتلاقيه اللي هو العادي، مش اللي هي موفر الكهرباء، بس حاجة برضو متوسطة. طبعا بتبقى 5 برنامج مانوال مش ديجيتال اهي بالاخرى حضراتكم. برنامج الايكو الاقتصادي اهو بيبقى عندي 50 درجة، وبرنامج اللي هو المكثف عندي 70 درجة، في برنامج عندي 65، برنامج السريع عندي 60 درجة، وفيها البرنامج عندي 35 درجة مئوية، فيها برنامج النص حمولة. عرض الغسالة بتبقى 60 سنتي، والعمق 60 والارتفاع 85. هنشوف اهو الغسالة من جوه حضراتكم اهو. هذا الدرج بتاع المسحوب الكبسونات، ويبقى 2 رف اهو. الرف اللي تحت بيتني برضه اهو من الخلف، طبعا عشان ندي مساحة أكبر للحلم. بيبقى رف فوق، بيبقى 2 رشاش، بيبقى ستانلس، حاجة محترمة جدا. طبعا الغسالة دي حضراتكم بتبقى ضمان 5 سنين. الغسالة حضراتكم ضمان 5 سنين زي ما قلنا حضراتكم. بتبقى سعر الغسالة 6800 جنيه، بتبقى تركي طبعا، حاجة ممتازة جدا. يا ريت وفتح بعض المعلومات البسيطة عن هذا الموديل، ويا ريت ما تنسوناش بالاشتراك في القناة ولايك الفيديو، وشكرا لحضراتكم.